مرحبا، اليوم عندنا معلومات عن شراب ميليروزم. شراب ميليروزم يتكون بشكل أساسي من أعشاب الزعتر المعروفة، استخدامات عديد من الاستخدامات الطبية والحياتية. بالنسبة لجرعة هذا العلاج من سنة فما فوق، 3 مرات باليوم بعد الأكل. ما يستخدم تحت السنة. 5 سيسي 3 أوقات، للبالغين 10 سيسي 3 مرات. بالنسبة لاستخدامه أثناء الحمل والرضاعة، تلقوا الرابط أول تعليق أو أسفل الفيديو بشرح كامل، موقع قصة الأدوية، موقع القناة، هل يستخدم أثناء الحمل، والعديد من المعلومات، شرح كامل فيها شباب. هذا العلاج الأفضل يتجنبونه جماعة السكري أو اللي عندهم صعوبة بهضم السكريات أو اللي عندهم حمية. بالنسبة لاستخدام القحة، سعال البلغم أو سعال البلغم اللي يصير بعد الإنفلونزا والتهاب القصبات، جدا ممتاز في علاج هذه المشاكل. للمزيد من المعلومات زوروا موقع قصة الأدوية، تلقون رابط أسفل الفيديو، أو كتبوا موقع قصة الأدوية راح يطلع لكم شرح كامل عن الأدوية. في أمان الله.